ورجعنا لكم من جديد في شرح تبويب ديزاين. يلا نبدأ على بركة الله. نفتح برنامج الوورد، هنختار تصميم من القوالب الجاهزة. تمام، وكده هنبدأ بقائمة سيمز من ديزاين اهي. نفتح قائمة سيمز، دي فيها جميع التنسيقات بالألوانات بالفونت بطريقة الكتابة. شايفين؟ تمام. هنا كمان في سيمز تانية، ندوس على السهم ده. كل ما نقف على تنسيق معين بيغير في شكل التصميم اللي قدامنا في القالب اللي احنا منزلينه من على النت. تمام كده هنيجي هنا للكالر. هنا كل ما هنقف على لون معين برضو هيغير لنا هنا في الصفحة. تمام. يغير لنا شكل التصميم عندنا هنا بألواناته، اللون اللي انتوا عايزينه تعملوه. هنا الفونت، هنا الباراجراف، هنا المسافات اللي بين الأسطر. شايفين كده؟ هنا بتوسع اهي، هنا ضيقت. هنا الووتر مارك، تفتح معانا قايمة زي كده. ناخد بالكاستم ووتر مارك، نختار من هنا. هتجينا اليافطة دي. لو احنا هنا مكتوب نو، هنا مكتوب نو ووتر مارك متعلمة. احنا عايزين نعلم بيكتشر ووتر مارك او تكست ووتر مارك. لو هنختار تكست اهو، هنكتب هنا اي حاجة. هنقول ابلاي، هيتطبق الووتر مارك معانا. نقول كلوز بقى هنا. تمام. يعني اهو شايفينها مش باينة قوي. نرجع تاني، هنخليها حادة شوية. هنختار هنا من الألوانات ابلاي، غمقت اهي قدامنا يا جماعة. لو احنا عايزين نغمق اكتر، هي اغمقت خالص اهي. لو احنا مش عايزين نشيل الووتر مارك ده، هنقول له ريموف، اتشالت. لو احنا عايزين نجيب صورة، نعلم هنا على البيكتشر، ونختار من هنا، نضغط هنا على سيلكت. لو عايزين نجيب من الجهاز عندنا هنا البي سي، او عايزين ننزل من موقع مايكروسوفت اوفيس او الاون درايف. احنا هناخد دلوقتي منين؟ على الكمبيوتر بتاعنا. هيفتح، اختار دي كده، اقول لها insert، هنقول apply. بس هي مش واضحة عشان الكتابة هنا كتير، انما لو على صفحة تانية، لو صفحة فاضية وضحت هنا اكتر، عشان الصفحة دي مفيش كتابة فيها. طبعا احنا بنختار الشكل اللي احنا عايزينه
لوجو الشركة، اسم الشركة، اسم الموقع، يعني أي اسم انتوا هتحطوه خاص بالفايل اللي انتوا بتعملوه، وتحطوه بدرجة تكون واضحة شوية، يعني الصورة دي بهتانة شوية، إنما لو صورة كبير يعني ألواناتها دارك هتطلع يعني تكون واضحة أكتر، أو لو احنا بنكتب نوضح الاسم زي ما عرفتكم. هنيجي هنا هنقول ريموف، خلاص. هنا بقى البيج كولر، لو أنا عايزة ألون الصفحة الفايل اللي قدامي أختار له اللون اللي أنا عايزاه. من القايمة دي بناخد اللي احنا عايزينه من الألوانات اللي احنا عايزينها، وهي مكتوبة بيج كولر. قلت انا نو كولر. هنخش هنا على الايه البيج بوردرز. بوردرز ده يعني حدود للصفحة. احنا هنا عايزين نعمل حدود، بنقف على بيج بوردرز، ونختار من هنا اللاين اللي احنا عايزينه. لو عايزين اللاين ده كده هنشوف السمك بتاعه اللي احنا عايزينه على رفيع 1.5 ولا 2.25، يعني في هنا مقاسات مختلفة طبعا ما احنا عايزين. وهنقول ايه اوكي. هنا عملت لي ايه حدود للصفحة. هنا لو انا عايزة الغي الحدود دي اروح هنا واقول نان، يعني ايه يعني الغي الحدود. هنقول ايه اوكي كده اتلغت. لو انا عايزة احط حدود بطريقة تانية مختلفة ندوس على البوكس كده. لو في هنا اشكال هنا جاهزة نازلة لنا، ايه اشكال جميلة وحلوة برضو. هي نازلة هنا، شوف شايفينها هنا شكلها صغنن رفيع، احنا عايزين نكبرها شوية. نضغط هنا على المقاسات، هنا نفضل نضغط على زي ما احنا عايزين الشكل اللي احنا عايزينه، وبعد كده هنقول ايه اوكي. هي عملت لي الحدود اهي بالشكل اللي انا ايه اخترته. لو انا عايزة الغيه برضو هلغي من نفس النن من هنا، ونقول برضو ايه اوكي. لو انا بقى عايزة اعمل حد فوق وحد تحت، او حد يمين او حد شمال، نفس الموضوع. اختار هنا اللاين اللي انا عايزاه، وبرضو هنا هختار السمك اللي انا عايزاه، ومن هنا الغي. بص كده، هنا اضغط كده شلت الجنب الشمال، هنا شلت اللاين اليمين. اسيب بس الحدود اللي فوق واللي تحت اهي، سابت لي اللي فوق واللي تحت بس اهو، سايبه لي اللي فوق واللي تحت. لو انا عايزه اعمل يمين بس او شمال بس اهو، اشيل اللي فوق واللي تحت اعمل شمال بس اهي، حددت الصفحه من الشمال. تمام. احنا كده هنلغي none، وهنا في اوبشن للحدود. هنعمل ايه بقى في الاوبشن ده؟ الاوبشن اهو، نضغط هنا، وهنا هنحدد المسافة اللي في الحدود. هنا هو المسافة عندنا 24 بت، ده فوق أعلى الصفحة، وهنا أسفل الصفحة 24 بت. هنا في الليفت 24، في الرايت 24. أنا عايزة أقلل المسافة دي وما أخليش مسافة بيضة كتير أوي في الصفحة بره الحد. مثلا هعملها مثلا إيه 5 بت، ويجي برضو هنا في الرايت 5 بت، وفي التوب على الصفحة 5، وفي البوتم اللي هي أسفل الصفحة 5. تمام. هقول أوكي، وهنا هقول أوكي. شايفين الحدود هنا بقت فين؟ قللت خالص المسافة البيضة دي اللي هي إيه خارج الحد اللي أنا حاطاه للصفحة، فالمسافة بقت شكلها ظريف أظرف، يعني من الأول بدل ما بتبقى في نص الصفحة كده واخدة مساحة كبيرة منها. احنا هنا اهو دي الإفكت. لو احنا هنعمل ايه إفكت للصفحة، الخانة دي للإفكت. هنا set default دي يعني ايه؟
بترجع لي أي تنسيقات أنا اخترتها واتحفظت في المكان ده. أنا ما أقول set default بترجع لي كل حاجة زي ما كانت. هقول yes، رجعت لي كل السمات الأولانية اللي هي بتاعت البرنامج نفسه الخاصة بالبرنامج. تمام كده يا جماعة، وبكده نكون انتهينا من درس اليوم. هو درس خفيف جدا وبسيط جدا وسهل ان شاء الله ان انتوا تطبقوه، وبسيط يعني ان احنا نفهمه مع بعضينا يعني الحمد لله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.